السلام عليكم. الممثل رشيد الوالي دار واحد التدوينه كينتقد فيها عبد الله بن كيران وفاطمة خير في واحد المؤتمر ديال ليغيني، كتمدح وكترمي الورود على رئيس الحكومة السيد عزيز أخنوش اللي هو الرئيس ديالها في الحزب، وهي نائبه برلمانية، وتعرضوا لواحد الوابل ديال الانتقادات. انا لست متفق ولا ادافع عنهم، وانما كنحاول نحلل من واحد الزاوية. هاد الناس هادو عرفوا من اين يؤكل الكتف. رشيد الوالي باغي مقعد في البرلمان في الانتخابات القادمة، وفاطمة خير باغا حقيبة وزارية في الانتخابات القادمة، وهم لا يؤمنون بتلك الديمقراطية المزعومة وذاك المبادئ والاخلاق. سير هادو، سير ديرهم في نص ديال الخبز وكولهم انت، هذاك الشيء ديال القيام وكذا. هم باغيين يوصلوا des arrivistes ويعرفون من اين يؤكل الكتف. عارف بان les critères باش يوصلوا هو هذا الشيء ديال التسنطيح والكلام المعسول، ها ولوح الورد وقول العام زين. وكاين غيرهم، كاين غيرهم في قطاعات اخرى. مثلا كتلقى العمال كيبندقوا النقابيين باش يدبروا على ريوسهم، كتلقى موظفين كيبندقوا المدير باش يدبروا على ريوسهم، كتلقى منخرطين في احزاب سياسية كيبندقوا القيادات السياسية باش يدبروا على ريوسهم. كله كينش على كبيرته وكله تيقرا في لوحته. الى اللقاء.